والله لا حكمه كبيرة والله. ايوا على الاقل القزانات اليوم على الاقل القزانات اليوم يلقاو واش يديروا ولا. ها قزانات لندن وباريس اليوم يلقاو حكمه. خلي فارغين شغلهم ويكتبوا على رواحهم. حنا صلاحنا قاضينه بشر، حنا صلاح نتاعنا قاضينه، وهما خلي يعلقوا على رواحهم. على بالنا حتى بواحد. بسم الله.